السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. واش راكم البنات؟ هاي لاباس عليكم ان شاء الله. هاليا اليوم رايحين لواحد الطريق بعيدة، ان شاء الله نوصلوا على خير وعلى خير ان شاء الله. هنايا خرجنا من المحطة الرئيسية تاع سكيكدا. واش راكم البنات؟ ان شاء الله تكونوا بخير. والفتكم وولفتوني، وهذه غيبة بيناتنا للأسف، كانت ظروف. وكما تشوفوا شوفوا هذيك الطريق هذه هنا خارجين من السانتيفي تاع سكيكدا، رايحين نمشيو باذن الله، رايحين نزوروا مريضه ان شاء الله. ان شاء الله تكون رحله ممتعة، ان شاء الله نوصلوا على خير كما قلت لكم. ان شاء الله تشوفوا هذا الفيديو ويعجبكم ان شاء الله، وتعلقوا لي وديروا لي لايك ان شاء الله. يا ربي تعينوني ويعني ربي ان شاء الله. كما راكم تلاحظوا هنا كنت نصور، كنا في transport وانا نصور هذه المناظر، الله يبارك ما شاء الله ما شاء الله، يعني روعة. كان نهار سخون بزاف. هنا كما تشوفوا هذاك المجسم تاع الزورق بابور كما نقولوا، شحال من عند صوروا فيها عرايس هذاك البابور، معروف يعني في سكيكدا. الله يبارك يعني ما شاء الله. سكيكدا الزينة ما شاء الله. هنايا البترول تاعنا ما شاء الله. طول الطريق انا نشاهد في المناظر ونصور. بعد هنا كنا وصلنا معروفة هذه القرية، قرية واد القصب، يعرفوها مع طريق البلاطان. كان واحد النهار سخون سخون، واش نقول لكم. احنا ماشيين طالعين واحد الشميسة سخونة، هنا الشجر تاع البلوط الفلين كما يقولوا. هنا هذه النوار تاعها ينوض عندهم في وقت هذا تاع الصيف، فيه واحد الريحة ما شاء الله. يستعملوه هما ينحيوه ويحطوه في هكا في كاس تاع ما، ولا يقول لك يطرد الناموس، نعرف صح ولا. يقول لك يحطوه في الديار ما تدخلوش في شويشه، احنا نعرفها وشويشه هي الناموس، ناموسه. كنا ماشيين شوفوا المناظر الله يبارك، كانوا يسكنوها شوية على برا. هنا وصلنا، هذه هي الدار تاع اختي، هذه بنت اختي اللي طاحت كسرت على يدها، هذه هي المريضة اللي رحنا نزوروها وصلوها. هنا راح تخبر امها باللي وصلنا. كان استقبال حار من طرف ولادها بناتها، وهي ما شاء الله قاموا بينا ما شاء الله وفرحوا ما شاء الله. بسم الله توكلنا على الله. هنايا هذه دارها كنت صورتها، يكون بناء بركة فوضوي، مش فوضوي كما نقولوا في أرض ملكية تاعهم، بصح دايرينها كما نقول بيت قصديري، بصح الله يبارك خدمتها ما شاء الله، سواء من التنظيم ولا الخدمة ما شاء الله، ربي يهنيها إن شاء الله فيها وينوب عليها إن شاء الله. هنا هذه الكوزينة تاعها ما شاء الله، النقاء والترتيب ما شاء الله، ربي يعطيها صحتها ويحفظها إن شاء الله، وليداتها يحفظ لها صحتها وراجلها إن شاء الله، ويعيشوا مهنيين إن شاء الله. هنا هذه اللي عتاقة تاع الكوزينة تاعها، هاد لو جيران، وهذيك بيت نتاع الدجاج تاعها والبط، عندها بطات وجاجات، يعني الله يبارك ما شاء الله، ريحة النقاء والترتيب الله يبارك ما شاء الله ما شاء الله. ما تحسكش خلال، تحسش بها باللي راها دار قصديري، تقول راها ساكنة في فيلا ما شاء الله الله يبارك. الراحة النفسية من الترتيب والنظافة، ربي يهنيهم ويسعدهم إن شاء الله. طوالة العمارة ان شاء الله. هنا هذا المكتب تاعها تاع بناتها يحافظوا عليه. هاي ليك الستوته تاع بنتها، هذو بناتها. هنايا عندها الطابله تاعها تخيط عليها، وهذه chambre تها. انا شوية تصوير ما على باليش، هذه دجاجه جات ترحب بينا. شوية التصوير مصور على زوز خطرات، الله اعلم كيفاه صرا في المونتاج. هنايا عاود لهنا التصوير. هذه الدخلة تاع ال couloir، هذه الصالون تاعها بناتو جديد. هذا الصالون تاعها الله يبارك كبير ما شاء الله. هنا مازالها خاصها rideau. هنا خارج، هنا نطلي تاع الطاقة من برا، عندها جردة هذه الصغيرة تاعها. مليح الانسان يسكن على برا ما شاء الله، راحة نفسية وحدهم ما شاء الله. جيران شوي بعاد عليهم، هي قرية كبيرة بصح كل واحد يسكن بعيد شوي على خوه. عاد التصوير، هذه كوزينتها كما لاحظتوا في الصورة من قبل. ان شاء الله البنات تساعدوني وتدخلوا عندي كما ندخل عندكم. علاه انا ندخل وانتم ما تحبوش تدخلوا عندي. ان شاء الله احنا خواتات ونساعدوا بعض. ان شاء الله تدخلوا عندي، ندخل كما ندخل عندكم تدخلوا عندي، ونعلقوا ان شاء الله على بعضنا، مع بعضنا عفوا، ونعاونوا بعض. ما نتعب بزاف على الفيديوهات وما عنديش مشاهدات وما عنديش لايكات قلال. لا إله إلا الله محمد رسول الله، استغفر الله، لا إله إلا الله. هنايا عاودنا التصوير من جديد، مونتاج ولا ما على باليش كيف. حتى هذا المكتب تاع وليداتها البنات يحافظوا فيه، حطاتو في ال couloir. هذه الطابله تاعها تاع الماشينه تخيط عليها، وهذه ال chambre تاع البنات، هذه chambre البنات. هنا بناتها ينعسوا يحافظوا. هذا bibliothèque مازالت ما رجعتوش للصالون، الصالون تاعها. هنا عندها بلاكار في ال couloir حاطه فيه فراشها، الله يبارك ما شاء الله. ربي يبارك. وهنايا قالت لنا هيا نروحو نجيبو الماء، عندهم واحد الماء حلو يروحو يجيبوه للشراب نشربو منه. هنا هزينا البيادن وحكمنا الطريق في واحد السمش حناني يا حناني، رجلينا تشلواو. السخانة عندها واحد السخانة يا دلالي. شوف هذيك الوردة الله يبارك، وردي وردة وردي. عامل بطاط نتاعها لهنايا، جري وجري ولاطاك لهنا، l'attaque l'attaque. رايحين نجيبو الماء من واحد الشرشار جاي في واحد الواد هكا، واد ولا ما على باليش. حنا كنا ماشيين شاد الدنيا تاعهم كامل الرمولات، تقول رانا في الصحراء يا حناني. واحد السميشه واحد السخانه، كان واحد الصهد لهنايا. قلت سنة كما درجليا نحي لهم الروماتيز ونحي لهم هذاك السطورات اللي تحكمها. مشيت في داك الرمل تشلواو رجليا من تحت شلواو، تقول راني نمشي على النار. هاليك بوزعروره، هذه village بوزعروره. هنايا كان عندهم هذا كل الجرار بلوط، عندهم البلوط فرنان. شوف تقول رانا في الصحراء، بصح الله يبارك سخون، ينحي السطر من رجلين، ينحي الروماتيزم الرمل حر. هنا عندهم واحد الاعشاب، عندهم واحد الشجر ما شاء الله. استغفر الله، لا اله الا الله محمد رسول الله. ما شاء الله. شوف هذا الشجر تقول عليه عشبة القطف، حسبتها عشبة القطف، قالت لي اختي خاطيها عشبة القطف، عندها اسم واحد اخر نسيتو شو اسمه. هذه النبتة تشبه النبتة السرخس وهي خاطي. هذا ولدي. في الشجرة تاع البلوط عندهم الديس. هنايا وصلنا واحد البرود ما شاء الله لهنايا، على خاطر كاين الماء، منطقة لهنا فيها الماء، ما يعيطولو الماء تاع la source. هنايا ما حلو يشربوا منه. لبغات عندهم العيون في الدار بصح يروحوا يجيبوا من هنا للشراب، ما حلو كيما تشوفوا الماء، شا الحشيش خضر على الماء. هذا كل ولادي يجريو ويشوفوا، شبعوا لعبوا شبعوا جري، شا الماء كيفاه يسيح في الارض. وجا الانسان يستغلو في كاش سقي تاع جنان ولا تاع جردة، خير من يروح في الارض. حتى غاضني هذاك الماء. شوف لهنا كيف ما هذه كيما نقولوا حنا جلسه غامقه، شبعه تاع ما بزاف من الماء يضيع. ان شاء الله يبارك يجري، وجا الانسان يستفيد منه. لهنا هاوليك الشرشار اللي يعمروا منه الماء، هنا كانت اختي تعمر وتصفي، نقولوا بلاكش فيه الرمل. هذا الماء يجي من الجبل، هذا راهو خارج من الجبل. ولا انا خيتكم رايحة تنحي في التوت البري، هذا اسمه توت. اختي تعمر في الماء وانا نصور ونحي في التوت. عندهم الله يبارك شبعه تاع توت، بزاف من التوت. والطياره تاع الدراري دايما تكون من نروح ولادي يطيروا. لهنا عمرنا ومشينا، هيا حكمنا الطلعة حتى وصلنا للدار عيانين بهذوك البيادن. ولهنايا الدجاجات كيما راكم تشوفوا، بنت اختي المكسره وما ركحتش روحها، راهي مع الدجاجة هزتها وتقول لي صوري لي الدجاجة تاعي، وهذه تاع اختها هزها بني. ها شوفوا لهنايا كيف ماش العدم، شوف درك العدم، ها رايتي كيما زروطها راحت لوحها طارت. الدجاجات يدوروا، هاي الاخرى بالدجاجه. ما شاء الله منظر ما شاء الله، يعني عندهم واحد منظر لهنايا، وعندهم دنيا واسعة ما شاء الله. يعني نسكن وحدي هكا ولا يعني مع وحدي خير.